فرحانة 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 بيبقى صبري في الدنيا. كبار الاعلاميين والصحفيين، اساتذة المسرح، الممثلة القديره امل علوين، خويا قداش نسمي انا بيني وبينكم ربي، مدير مهرجان كراكه سي حبيب المنصوري. الساعة الناس الكل نورتوني في بازار راديو. هو وقت ماهوش نتاع اذاعة، donc بارك الله فيه اللي عمل اذاعة. نحب نسلم على الناس الكل خاطركم كلكم اصحابي وانا ما لقيتش وقت باش نسلم عليكم، donc بوسه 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 للناس الكل ونقول لكم ميرسي اللي جيتوا باش تشجعوا المشهد الاعلامي في تونس، لانه اليوم samedi soir. شكرا لكم ضحيتوا بال samedi soir. شوف اللي ثم جينا بنحضر شوي باش OK d'accord. donc المشاكل الكل موجودة والمشاكل الكلنا نعرفوها، اما نسمعوا ماما هيك نقولوا بالشجاعه اللي عند موسى واللي عند السيد اللي بعث الراديو هذايا، قولوا له الف مبروك وان شاء الله ربي يوفقكم وربي معاكم وربي يعطيكم الوقت الطيب، وان شاء الله اللي يجي لراديوكم ولاي معناتها مؤسسة اعلامية في تونس، ان شاء الله مبروك على المؤسسات الاعلامية الكل وعلى تونس جمليه وعلى رجال تونس.